أنا العبد السقيم من الخطايا وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا إلا الله لا إله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله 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 وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تاسو تقبل لغا مونږ تقبل مبارک وشي. والله والله والله